بونجور لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد ودرس جديد اكيد. يعني كيف غنقولوا غادي نشرح لكم الدرس ديال الاشكال. هذا بحال قلتي الجزء الثاني ديال الاشكال. كيف شفنا ديك النهاريات في الفيديو السابق كنا شفنا الاشكال المغلوقه، دابا غنشوفوا الاشكال المفتوحه. قبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم وتبارطاجيو لا فيديو ديالي اللي كيفيد بزاف الناس. بطبيعه الحال يعني هادشي اللي سنعطيه يعني انه اكيد غيفيدكم. ومهم باش ما نطولش عليكم نبداو الدرس. كيف كتشوفوا معايا هذه هي الاشكال كيف كتسموا الاشكال المفتوحه. ديك المره في لا فيديو السابق كنا شفنا الاشكال المغلوقه اللي هي هذه: اوتي ريكتانجل، rectangle arrondi, ellipse, polygone, étoile و outil الهالو. كنا شفناهم وشرحناهم واحد واحد وكيفاش كنخدموا بهم بالطريقه. دابا غندوزو لهاد الاشكال اللي كتشوفوا معايا. دائما كنكليكيو على هاد السهم باش كنحطو هكا. دائما ملي كتبغيو تخدموا كتكليكيو باش كيبانوا لكم كاملين هادوك الاشكال الهندسيه اللي بغيتو تخدموا بها. هنا عندنا هاد الاوتي اللي كيتسمى تخي، غنكليكيو عليه. فوالا، هذا يتخي بحال هكا كديرو. يعني انا هذا درتو عشوائي يعني كيتسمى. دونك الا بغيناه على شكل عمودي ولا على شكل افقي دونك غنديرو شيفت. دائما كيف كنقول لكم اي شكل خديتوه هندسي ضروري تخدموا بالشيفت. بغينا نديروه هكا كدينا هكا مقاد عاوتاني هكا. كيف كتشوفوا انايا دايره الشيفت ومازال كندور. شنو كتلاحظوا انه كيعطينا الزاويه القائمه اللي 90 45 180 360، يعني كيعطيك على شكل زاويه. شتي 90 45 180 360. المهم هذا الشكل. وكيف كتشوفوا معايا هنايا ضروري خاصو يكون الكونتور. الا حيدنا الكونتور ما غيبقاش يبان لينا. انا غنحيدو هنايا وغنعاود نسيليكسيوني على التخي، ما غيبقاش يبان لينا هذاك الشكل. هذاك التخي اللي عطيتيه ما غيبقاش يبان. دونك ضروري خاصكم تجيو هنا وتعطيو الكونتور في النوار في الغوج اللي بغيتو. انا سيليكسيوني هادوك لي تخي انا نعطيهم باش كيبان لكم نتوما لي. هذا بالنسبه للاوتيل تخي. غنجيو لهاد الاوتيل اللي كيتسمى ارك. فوالا نديرو بحال هكا. قبل ما نجيو هنا للاوتيل عندنا هاد الطريقه. كتبغي دير بها بحال هكايا مباشره، اولا كتبغي دير الطريقه ديال انك كتكليكي على بوطون اغوش كيف قلت لكم في نفس لي فورم ديال الاشكال المغلوقه. نفسها بحال كتطلع لكم بحال هكايا وكتشوفوا شحال بغيتو في لونغور ديالو وشحال وفي الغومبلي لو تري. يعني بغيتيه 180 بغيتيه 270 بغيتيه 90 على حسب نتا كيفاش بغيتيه. كدير اوكي هو اوتوماتيكمون كيعطيه لك هنايا. فوالا غنمشيو لهذا الشكل الثاني. كيف كتشوفوا معايا انا هكا كنحطو غير هكا. بغيتو مقاد كندير شيفت شيفت كتلاحظوا كيجي مقاد شيفت. فوالا هنا شنو كندير هنا ملي كنسيليكسيوني ما كنحيدش يدي من لاسوغي. باقا انا مازال باقا يديا في لاسوغي او ميم طون كنمشي لهداك السهم اللي لتحت ولا السهم اللي الفوق كيغير ليا داك الشكل ديالو. ولا درنا شيفت راه بطبيعه الحال كيجي مقاد كيجي على هذا الشكل داير بحال هكا. فوالا نفس الطريقه هنا غتسيليكسيونيو على بوطون اغوش في لا سوري كيطلع لكم بحال هكا. يعني هنا كتاخدوه بالعبار اكزاكت. هنا ملي كتاخدوه بالعبار باش اكزاكت يعني ماشي كديروه غير هكاك. هنا كديروه بالعبار كيعطوك لونغور ديالو وكيعطوك لو تيب ديالو لا باز لانفيكسيون. من بعد واوتوماتيكمون كيتحط. هذا كيتحط بالعبار بالدي ديمونسيون ديالو اللي كتعطيه. دابا هنا غنمشيو للشكل الثاني اللي كيتسمى سبيرال على شكل حلزون. سيليكسيوني بحال هكا. فوالا هنا بقى انا ما طلقتش يدي من لاسوغي. ديما انا باقا ما طلقتش يدي من لاسوغي كندير شيفت
باش كيجي مقاد ما يجيكش عوج ولا هكا. ملي كندير كونترول شيفت شنو كيدير ليا؟ كيصغر لي الحجم، ولا انا كنتحكم فيه هكا بلا سوري، كندير يا نبغيه بحال هكا ياك. شنو كيفاش كيغير الشكل ديالو؟ ها هكا كيتغير ليه الشكل ديالو. فوالا انا بغيت نخليه بحال هكا. مثلا انا بغيت هذا الشكل بحال هكا. واحد القضيه اخرى باش نوريكم مزيان هنايا، ملي كديروا هذا الشكل كتمشيو داك السهم للفوق كتشوفوا كينقص من هذوك شتي، عاوتاني كدير للسهم للفوق ولا للسهم لتحت كتشوف الشكل اللي بغيتي نتا. فوالا انا بغيت مثلا هذا الشكل وغندير كونترول الت غنقص منه شويه بحال هكا. فوالا بغيت انا بحال هذا الشكل، غنعاود نسيليكسيوني. غير كيف قلت لكم كيخلي لكم دائما اللوجيسيال ملي كتعطيو اي شكل بالديمونسيون ديالو باي بكولور ديالو كيبقى هو محافظ لكم على داكشي اللي عطيتوه، يعني ما كيتغيرش الا لا غيرتيه نتايا بلي كولور وبلي ديمونسيون، كيبقى محافظ لك على الشكل اللي عطيتيه. فوالا هادي غنحطوها مثلا هنا، غنسيليكسيونيو هنايا وحده، كما كنديرو كونترول الت، كنديرو الت هي اللي كتكوبي، ولا كنديرو كونترول سي كونترول في. عندك بزاف الطرق باش كتكوبي هذا الفورم ولا التكست ولا اي حاجه. هنا غنصغرها شويه، نجيبو هادي هنا. هذا مجرد مهم افكار واشكال، يعني انت عندك تحكم في الشكل اللي بغيتي، الشكل اللي جا على بالك. فوالا اكزامبل كنعطيكم، مثلا انا عجبني نخدم هذا الشكل بحال هكا، نزيدو وحده اخرى هنايا نصغروها، نزيدو هنا نزيدو نصغروها شويه، كنصغرو بشيفت الت، عقلو شيفت الت، كنحطو هادي هكايا. فوالا نصغرو واحد شويه. فوالا انا بغيت هذا الشكل عجبني وبغيت نحطو مثلا كموتيف، ولا يعني هاد الاشكال الهندسيه كتحتاجهم في شي موتيف بغيتي تخدم به بغيتي. المهم كنسيليكسيونيو كلشي، كنديرو كونترول جي كيف قلت لكم، كونترول اكس باش كتعرفوا انه راه تجمع لكم، كونترول زد. هنا غادي نحطو هذا هنا، غادي نديرو الت شيفت، دائما شيفت باش يجي مقاد. الا ما درتناش شيفت يقدر يجيك لتحت، يجيك الفوق هنا ولا هنا ولا هنا ولا. نديرو انولي الت شيفت. فوالا هنا غنديرو روتاسيون، هادي غادي نديرو الميغوار، كدير اوكي. من بعد غنشرح لكم ديك الميغوار. المهم كل مره غادي نشرح لكم شويه، يعني ما كنبغيش نطول لا فيديو، يعني كل حاجه غادي نشرحها لكم في الفيديو باش ما تملوش وباش يجيكم شي بسيط. يعني كنعطيكم شرح بسيط بزاف باش يعني يسهل عليكم الخدمه. فوالا كتسيليكسيونيو هادو بجوج، عاوتاني غنديرو جروبي كونترول جي. كنتمنى تبقاو عاقلين على هادشي اللي كنقول، كونترول جي كونترول اكس كونترول زد كونترول تي. من بعد كلشي يعني هادشي خاصكم تقيدوه باش تعقلوا عليه ويجيكم ساهل في الخدمه. انا هنا نصغرها واحد شويه، دائما شيفت الت طلعوها هنايا، غنعاودو نكوبيو وحده اخرى. فوالا نديرو لها الميغوار، اوكي نهبطو واحد شويه ما تجيش لاصقه بزاف. فوالا هنا كونترول جي اكس زد
فوالا حنا عطانا هاد الشكل الهندسي. نقدر ندير ريكتونغل هنا باش يبان لينا. نعطيو هنا واحد ريكتونغل، نعطيو شي كولور مثلا الزرق، غنديرو ديسبوزيسيون لاريير بلان. فوالا غنالينيو، من بعد غادي نوريكم حتى الالينيومون كيفاش تالينيو. سيليكسيوني هنا، نجيو مثلا هنا كتعطيه الفورم اللي بغيتو. انا غنزيد في الكونتور، غنعطيه كونتور بلون باش يبان، وغنزيد في الكونتور. فوالا كتحكموا حتى في الكونتور، بغيتو تزيدو تنقصو على حسب، شوفوا نتوما كيفاش بغيتو الشكل الهندسي ديالكم نزيدوه. كنجيو واحد القضيه ملي كتزيدو الكونتور ديما كتجيو هنا كتكليكيو على هاد اروندي من الجناب باش ما يبقاش هذاك كيبقاو بحال شي خطوطه في الجناب، كيبقاو بحال طالعين على شكل لي تري. من الاحسن ديروهم اروندي. فوالا تعطيك هاد الشكل. كونترول جي اكس زد. هنا نزيدو في الكونتور، نزيدو شويه في الكونتور. هنا الفورم اللي بغيتو. لا نتوما كتلاحظوا كيتغير ليها الشكل هنايا. هادو لي فورم بغيتو، هاد لي فورم بحال هكا كيجي غزال كيجي زوين. من الاحسن ينقص شويه من الكونتور باش كيعطي واحد ليفي زوين. فوالا ندير واحد 0.2 حسن. فوالا هادشي اللي كاين. تقدروا تنقصوا عليه من لوباسيتي، كيجي بحال شكل باك جراوند ولا كيجي بحال شكل، يعني هاد لي موتيف كتخدم يعني كتحتاجوهم بزاف في الكونسيبسيون، تحتاجوهم يعني من قدام ان شاء الله غنوريكم باش غتحتاجوهم. فوالا هادشي اللي كاين. يعني هاد الشكل الهندسي اللي هو سبيرال على شكل ببوشه، يعني تقدر تخرج منه بزاف الاشكال، يعني راه عندك بزاف الاشكال، يعني تقدر تفنن، تقدر تبدع فيهم كيما بغيتي. فوالا ندوزو الشكل الرابع اللي هو ريكتونغولير على شكل طابلو. هو ماشي طابلو، يعني ما كنكتبوش فيه ولا شي حاجه، ولكن تقدر تحتاجو في الباك جراوند، يعني بحال شكل شبكه ولا بحال شكل. اما هو ماشي طابلو، غير باش نوضح لكم هو ماشي طابلو. هنا عندنا قبل من يعني نحيد يدي من لا سوري، كنمشي لهاد الفليش اللي عندي انايا ديال الكلافي. هانتوما كتلاحظوا كيتنقص ليا من دوك لي. فوالا كيتنقص ليا، ولا بغيتي تزيدي كتزيد. عاوتاني غنمشي للفلاش على اليمين، فلاش على اليسار. فوالا هو ماشي طابلو، غير باش نوريكم هو ماشي. انا حيت ما عنديش الكونتور انا ندير ليه الكونتور باش يبان لكم. هو ماشي طابلو، هو على شكل هو بحال شبكه كيف كنقولوا، يعني ما كنديروش على شكل طابلو باش نخدموا به ولا نكتبوا فيه على شكل بحال شكل الاكسل، ولا هو غير شبكه. ندوزو الشكل النهائي اللي هو اوتيل كوردوني بولار. هذا الشكل حتى هويا الا درنا شيفت كيبان لكم كيتقاد. كنديرو شيفت كيتقاد. هنا غادي نمشيو للسهم اللي عندنا في الكلافي، كنقصو منهم ولا كنزيدو عاوتاني على شكل في اليمين. بغيتو هاد الشكل ولا على شكل اليسار كتزيد. فوالا كتشوف الشكل اللي بغيتي نتايا، يعني كدير ليه بحال هكا ولا كدير بحال هكا على اليمين، ولا السهم اللي على اليسار، ولا السهم اللي تحت، ولا السهم اللي الفوق، وكتشوف الشكل اللي بغيتي. فوالا هادشي اللي كاين. المهم هادو هما الاشكال اللي وريتكم. انايا دائما كيف كتشوفوا معايا كتسيليكسيونيو على الشكل، مثلا الشكل الحلزوني. فوالا نفس الطريقه كيعطيك الغاليون
بونت، سيغمون، ستايل اللي بغيتي ستايل هكا بغيتي ستايل هكا. هنا كتعطيه بالعبار، يعني كيجي داكشي العبار اكزاكت. وفي نفس الطريقة يعني أي شكل كتكليكي على بوطون أغوش في لا سوغي كيطلع لك هادشي بلا بلا هوتور بلا نومبر بكلشي ليه، يعني كيعطيك داكشي بالعبار كيفاش كيجي داكشي اكزاكت بالعبار اللي بغيتي نتايا. كاين هاديك الطريقة اللي وريتكم وكاين هاد الطريقة اللي بغيتو. كاين اللي كيبغي يخدم هكا بالعبار داكشي باش كيجي مقاد ويجي، وكاين اللي كيبغي يخدم كيف قلت لكم على حسب اللي بغيتو نتوما. فوالا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تستافدوا منه. وكيف كيف قلت لكم المهم ملي كتساليو من هاد سميتو كتسدوها من هنايا، هاهي تقدروا تجبدوها عاوتاني من هنا وتجبدوها من هنا من هاد الفلاش، صافي ملي كتساليو منها كتحيدوها كترجع هنايا اوتوماتيكمون. المهم كنتمنى الدرس ديال اليوم تستافدوا منه. وهذه بحال قلت الجزء الثاني ديال الاشكال، يعني كيف شفنا في الفيديو السابق كنا شفنا الاشكال المغلوقه، دابا شفنا الاشكال المفتوحه. وكنتمنى تستافدوا من هذا الدرس ديال اليوم. وما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم وتبارطاجيو لا فيديو، هكا كتزيدوا تشجعوني اكثر واكثر. ومهم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يلا السلام عليكم.